درجه الحراره 38. بقول لك يا باشا الحق عرض المروحه الشقيه، شايف درجات السرعه درجه 2، التالتة تهز معاك ايدك. بتكلم معاك ان هي ب 75 جنيه. تعبت مش عايزه تبقى انت واقف فيها كده في المواصلات بتحر على حالك، حطها كده يا باشا شغال جنب منك. بقول لك بكام دي؟ ب 75 جنيه. يبقى دي عندنا ب 75 جنيه. ده كده اولنا. اخواتنا اللي عاملين روشه لينا، اللي ماشي بوصله طيب سي، بوصله ايفون وبوصله مايكرو، انت عايز تروح فين تاني؟ بص يا ابن الحلال، بص بتكلم معاك في النظافه، بص الروقان، دبوس خط عشان ما تلفش على حد تقول له اديني دبوس خط. دبوس خط اهو. كمان انت عندك الوصله بتاعت اللي بتحول لك من تايب سي لليو اس بي على طول، لا غنى عنها. وكمان الشواحن بتاعتك بجميع انواعها. بقول لك ان الحركات دي كلها ومش بس كده، ممكن تعمل لك انت هنا اهوت مرايه تستخدمها، ولو انت عايز تستخدمها ستاند للموبايل اهو يا باشا. حط يا باشا الموبايل بتاعك واقعد اتفرج على اللي انت عايزه. بكام؟ ب 99 جنيه. على الحلال من دين احسن من امازون. القلم يا باشا، قلم التابلت، القلم اللي انت دايخ عليه الدنيا، بقول لك جي روم الاصلي، حاجه محترمه جدا. اتفرج معايا كده على القلم، اتفرج معايا، ده الغيار بتاع البتاع بتاعه. اتفرج معايا الكواليتي بتاع القلم، خدش معايا التفاصيل بعد اذنك كده يا عم عمر. نجرب على القلم كده مع بعض. بص بص يا باشا، شغال معاك، شغال معاك كل حاجه زي ما انت عايز، كل حاجه زي ما انت عايز اهو اهو. لو انت هتقدم محتوى، هتصور حاجات، هتعمل حاجات، ابنك بيدرس، بقول لك ان ده بكام؟ بقول لك ان ده ب 125 جنيه بالغيارات بتاعته. اخواتنا بقى اللي بيرسموا على التابلت، اخواتنا اللي بيستخدموا التابلت باستخدام كتير جدا، بقول لك جايب لك بقى القلم الجيروم الاقوى بالسنون بتاعته. اتفرج معايا على تفاصيل القلم. بص بص، هتفتحه من هنا، شايف؟ نجربه مع بعضينا اهو. طبعا ده بقى عايز بقى استخدامات اقوى وحركات، لو انت بتقدم محتوى تعليمي، بتتكلم، بتفهم، بتعمل، راجل بترسم على التابلت. بقول لك ان جاي معاه السنون اهو. وسعره كام؟ سعره 225 جنيه يا بلاش. نفسك تروق مكتبك، تروق سفرتك، تروق دنيتك، شايف ايه يا عم الحركات دي؟ بتكلم معاك، بقول لك النهارده انا جايب لك الستاند بتاع الموبايل الترند اللي خارب الدنيا على التيك توك. بكام؟ ب 49 جنيه. مش هقول لك 50 جنيه، انت اولى بالجنيه. بقول لك 49 جنيه. عنواننا في العتبه، مول الغول، محل 101. لو الحاجات دي كلها عايز تاخدها والعتبه بعيده عليك، اقدر اشحنها لك لاي مكان في مصر. ما تنساش تعمل لايك وفولو ومنشن لصاحبك. وقبل ما اقفل معاك الفيديو اقول لك السبوره بتاعت اختك الصغيره يا ندل يا اللي نسيت بكام؟ ب 75 جنيه. دلع اختك وقول لها بحبك. قبل ما تقفل الفيديو ما تنساش تعمل حاجه مهمه قوي.